اعتراف آخر ورواية أخرى. روى ابن أبي الحديد كما في شرح النهج الجزء 12 الصفحة 78 عن ابن عباس أنه قال: خرجت مع عمر إلى الشام في إحدى خرجاته، في إحدى سفراته، فانفرد يوما يسير على بعيره، فأتبعته أو فاتبعته، فقال لي: يا ابن عباس، أشكو إليك ابن عمك، سألته أن يخرج معي فلم يفعل، ولم أزل أراه واجدا، فيم تظن موجدته. ابن عباس يقول: أنا خرجت مع علي عليه السلام مع عمر بن الخطاب في إحدى سفراته إلى الشام، فانفرد يوما، كان منفردا يسير على بعيره، فأنا اتبعته، فقال لي: يا ابن عباس، أشكو إليك ابن عمك، يعني عليا عليه السلام، سألته أن يخرج معي يصاحبني في هذه السفرة فلم يفعل، ولم أزل أراه واجدا، واجدا يعني عاتبا علينا، غاضبا علينا. فيم تظن موجدته؟ ما هو السبب الذي تظن أنه بسببه جعل الرجل يغضب علينا، يعتب علينا؟ لما هو غاضب علينا؟ قلت: يا أمير المؤمنين، إنك تعرف السبب. لماذا علي مقاطعكم أنتم السلطة الجديدة، السلطة الانقلابية، أبو بكر، عمر، عثمان؟ أنت تعلم ما هو السبب. قال: أظن لا يزال كئيبا لفوت الخلافة. عمر يقول لابن عباس، يقول: لعله كان كئيبا لأننا أزحناه عن الخلافة وفاتت عنه. قلت: هو ذاك، هو هذا بالفعل، وأنت تعلم السبب. إنه يزعم أن رسول الله أراد الأمر له، أن رسول الله هو الذي جعله وليا لعهده من بعده. فقال: يا ابن عباس، وأراد رسول الله الأمر له، فكان ماذا إذا لم يرد الله تعالى ذلك؟ إن رسول الله أراد أمرا وأراد الله غيره، فنفذ مراد الله ولم ينفذ مراد رسوله، أو كلما أراد رسول الله كان؟ إنه أراد إسلام عمه ولم يرده الله فلم يسلم. ماذا يريد عمر أن يقول؟ يعترف ها هنا، يقول: بالفعل رسول الله أراد الأمر له، أراد الخلافة له، جعله وليا لعهده من بعده، ولكن ماذا نصنع إذا كان رسول الله أراد أمرا لكن الله تبارك وتعالى أراد خلافه؟ فكان ماذا إذا لم يرد الله تعالى ذلك؟ إن رسول الله أراد أمرا وأراد الله غيره، فنفذ مراد الله ولم ينفذ مراد رسوله. أو كلما أراد رسول الله كان؟ شنو هو كلما يريد رسول الله أمرا لابد أن يتحقق، لابد أن يتنفذ؟ لا أبدا. ويضرب مثال على ذلك، يقول: إنه أراد إسلام عمه، يقصد أبا طالب عليه السلام، ولم يرده الله فلم يسلم. ما هو معنى كلام عمر ها هنا؟ أولا أنه يقر أن عليا هو
الخليفة الشرعي لأن رسول الله صلى الله عليه وآله أراده. لكن في المقابل يقول رسول الله ها هنا عاكس الإرادة الإلهية، كانت الإرادة الإلهية متعلقة بشيء آخر، وهذا طبعا يخرج عمر من الإسلام من رأس من الأصل. لماذا؟ لأن المسلم يعتقد بأن عليا بأن رسول الله صلوات الله عليه وآله إنما ينفذ الأوامر الإلهية ويمضي الأوامر الإلهية، لا أنه يعاكسها، لا أنه يهوى أمرا يكون خلاف إرادة الله تبارك وتعالى. هذا رسول الله وليس من هو سواه. رسول الله يعني شنو؟ يعني الذي يطبق أوامر الله على الأرض، إرادة الله على الأرض، هذا معنى رسول الله. أما عمر كان يقول ماذا؟ رسول الله أراد أمرا لكن الله أراد غيره، فنفذ مراد الله ولم ينفذ مراد رسوله. وبعبارة ثانية كأن عمر ها هنا يقول أنا الذي أنفذ أمر رسول الله، لأننا نحن أزحنا عليا فنفذنا أمر رسول الله، أما رسول الله فلم ينفذ أمر الله تبارك وتعالى. فكأن عمر هنا يكاد أو يوشك أن يصرح بأنه هو رسول الله، أو أنه القيم على رسول الله، هو الوصي على رسول الله. لازم هو يراقب رسول الله، لأنه أحيانا رسول الله بسبب هواه ينفذ أمورا أو يأمر بأمور لا ترضي الله، تكون معاكسة للإرادة الإلهية، فيجب أن أنا أصحح الأمر. وإذا تلاحظ سيرة عمر مع رسول الله دائما هكذا، أن رسول الله مثلا يريد أن يقوم بشيء معين يأتي عمر ويعترض، يريد رسول الله أن يصالح أهل قريش أهل مكة في صلح الحديبية، يأتي عمر ويعترض ويقول لما تعطيهم الدنية من ديننا. يأتي رسول الله لكي يصلي على عبد الله بن أبي بن سلول حينما يموت، فيأتي عمر ويجذبه من ردائه يقول ألم ينهك الله عن أن تصلي على المنافقين؟ يأتي لرسول الله على حسب زعم المخالفين فيعترض عليه في أنه لم يحجب نساءه، وهكذا. فهنا أيضا عمر يقول أنا قمت بوظيفتي، طبقت مراد الله ولم أطبق مراد رسوله. وهنا يرد هذا التساؤل لعمر أنه هل بينك وبين الله اتصال مباشر؟ فتعرف أنت بأن رسول الله لما استخلف عليا كان هذا من عند رسول الله فقط، لا من عند الله، لا من عند الله. من أين علمت بأن مراد الله كان غيره؟ أصلا أي مسلم يعتقد بهذا، أنه رسول الله يقوم بأمر يخالف الإرادة الإلهية. ثم الأمر الرابع الذي يتبين من معاني كلمة عمر ها هنا أنه كان من أوائل من افترى وزعم كذبا أن أبا طالب عليه السلام مات كافرا، وأنه لم يكن مؤمنا ولا مسلما. هذه الأكذوبة التاريخية الكبرى لا ترجع بالأصل فقط إلى بني أمية كما يتوهم بعض الناس، أنهم هم بسبب محاولتهم الإساءة إلى علي بن أبي طالب عليه السلام فإنهم ابتدعوا أن أباه أبو طالب عليه السلام لم يسلم، لم يؤمن، ومات كافرا والعياذ بالله. هنا يتبين أن عمر هو الذي خلق أو اختلق هذه الأكذوبة. قال إنه أراد إسلام عمه، يضرب مثل يعني أن رسول الله أراد أمرا معينا ولم يرده الله فلم يسلم أبو طالب ومات كافرا. أو كلما أراد رسول الله كان شنو هو رسول الله على كيفه، كل شيء يريد لازم يتحقق.
فهو مصدر هذه الأكذوبة، وهي تكشف أيضا عن انحراف عمر العقيدي أو العقدي في عقيدته. كيف؟ يقول إنه أراد إسلام عمه، يعني رسول الله أراد أن يسلم عمه أبو طالب، ولم يرده الله لم يرد ذلك فلم يسلم. ما معنى قولنا أن الله لم يرد إسلام فلان من البشر؟ معنى ذلك أن الله تعالى أجبر فلانا على الكفر، على أن يبقى كافرا، أجبر فلانا على أن يبقى كافرا ولا يسلم. وهذه هي عقيدة الجبرية، وعقيدة الجبرية باطلة. لماذا؟ لأنه إذا ثبتنا أن الله تعالى يجبر عباده على أن يبقوا عصاة كفارا فلا يسلمون لا يؤمنون، إذن على بأي وجه يحاسبهم يوم القيامة على كفرهم وعصيانهم؟ للواحد من هؤلاء أن يقول لله يوم القيامة: إلهي صحيح أنا مت على الكفر، لكن هذا كان بإرادتك، أنت أجبرتني على الأمر، جبر قهر على ذلك، فأنا غير محاسب. وكذلك الأمر بالنسبة إلى شارب الخمر مثلا، لا يجوز لله تعالى يوم القيامة أن يدخله النار أو أن يعاقبه. لماذا؟ لأنه يقول لله تعالى: إلهي أنت لم ترد هدايتي، أنت لم ترد أن أقلع عن الخمر، أنت أردت أن أبقى على هذه المعصية. إذا ثبتنا الجبر نكون قد قدحنا في عدالة الله تبارك وتعالى. وعمر على ما يبدو من هذا النص ومن نصوص شتى سبق أيضا أن ناقشناها في بعض دروس الحوزة، أنه كان ذا عقيدة جبرية، أي أنه يعتقد أن الله يجبر عباده إما على الطاعة أو على المعصية. تتمة هذا الخبر كما يقول ابن أبي الحديد، يقول: وقد روي هذا الخبر بغير هذا اللفظ الذي سبق من عمر، وهو قوله: إن رسول الله أراد أن يذكره للأمر في مرضه. رسول الله أراد أن يذكر عليا للأمر للخلافة في مرضه، في فترة مرضه، فصددته عنه، صددت رسول الله وقمت بثورة داخل بيت رسول الله وقلت إن الرجل ليهجر، فصددته عنه. طيب لماذا صددته عنه يا عمر؟ يقول: خوفا من الفتنة وانتشار أمر الإسلام. هنا يعطي مبررا وذريعة أخرى يضيفها إلى الذراع السابقة، يقول: أنا خشية على الإسلام، خوفا على الإسلام وخوفا من الفتنة، لأنه إذا علي أصبح هو الخليفة بعد رسول الله سيثورون عليه لما قد وتر العرب وقتل من أبنائهم وآبائهم وأجدادهم، فإنهم لن يقبلوا به، فيصير هنالك عندنا فتنة وحرب أهلية بين المسلمين. فأنا خوفا من هذا صددت رسول الله عن ذلك. فعلم رسول الله ما في نفسي، يقول رسول الله وهو في حالة المرض، هنا يريد أن يبرر لجريمته في صد رسول الله عن كتابة الكتاب الذي يستخلف فيه عليا عليه السلام ويوثق ذلك توثيقا في كتابه وبختمه الشريف، وما أحدثه من لغط داخل بيت رسول الله صلى الله عليه وآله حينما اتهم رسول الله بالهجر والهذيان والتخريف. يقول: هذا يهجر، إن الرجل لا يهجر، يعني يهذي، يعني يخرف إلى هذه الدرجة. يريد أن يبرر فيقول: لا، رسول الله أمضى ما فعلته أنا، فعلم رسول الله ما في نفسي وأمسك، يعني أمسك عن كتابة الكتاب، أمسك عن تعيين علي، وأبى الله إلا إمضاء ما حتم، والله بالنتيجة أمضى قضاءه المحتوم، وهو أن عليا يجب أن يزاح عن الخلافة.
هذا تصريح يضاف إلى التصريحات السابقة من عمر أنه كان عالما بأن عليا هو الخليفة الشرعي، هو الخليفة الحقيقي بعد رسول الله صلى الله عليه وآله، لكنه عمدا أبعده عن ذلك واقتنص الخلافة منه وتقمصها هو وصاحبه من أجل كذا وكذا من الذرائع التي ساقها، وهي بلا شك ذرائع واهية.